مرحبا بتلاميذ الجذع المشترك في حصة أخرى من حصص الرياضيات، والأمر يتعلق ببرودوي سكالير الجداء السلمي، وغنشوفوا فقط الجزء الأول ومن بعد غنشوفوا الأجزاء الأخرى. دونك أول حاجة غنبداو بها هي ليكسبريسيون تريغنوميتريك دو برودوي سكالير. أول حاجة قبل ما نبداو، إلا عندي واحد جوج المتجهات، دونك إلا عندي واحد جوج المتجهات، واحد المتجهة U مع المتجهة V، إلا حسبت البرودوي سكالير ديالهم U برودوي سكالير V، راه دائما النتيجة تعطي لي سو فورم دان غيال عدد صافي ابارتي على R. إذا دائما خصك دير في بالك ملي غتحسب البرودوي سكالير راه النتيجة دائما خص تعطيك عدد، دونك ميمكنش تحسب البرودوي سكالير ديال دو فيكتور وتعطيك فيكتور، داكشي غتشوفو العام الجاي في البرودوي فيكتوريال صافي. إذا الجداء السلمي دائما تيعطي لي على شكل عدد. دونك اشنا هي ليكسبريسيون تريغنوميتريك. إلا عندي دو فيكتور، واحد الفيكتور U مع الفيكتور V، وبيناتهم واحد لونغل ألفا صافي. راه البرودوي سكالير U برودوي سكالير V راه تيساوي لا نورم ديال U فوا لا نورم ديال V فوا الكوس الزاوية اللي بيناتهم، فوا الكوسينة زاوية بين U و V هي الزاوية ألفا. وتنعرفو بأن لا نورم هي المسافة، إذا لا نورم ديال U هي هاد المسافة 2 سنتيمتر 3 4 5 انسي دو سويت، ولا نورم ديال V هي هاد المسافة يقدر تكون 2 ولا 3 ولا 4، والزاوية بطبيعة الحال راه تنعرفو القياس ديالها بي على 4 بي على 3 بي على 2 انسي دو سويت. غنخدمو على اكزومبل. دونك ها القاعدة الأولى هادي تنسميوها ليكسبريسيون تريغنوميتريك صافي، وغنديرو عليها اكزومبل. شنو غناخدو دونك A B C triangle tel que A B C triangle صافي، triangle tel que AB تساوي 3 راسين 2 tel que AB يساوي 3 راسين 2 و AB 3 راسين 2 AC 5 و لونغل بي A C تساوي بي على 4 بي A C تساوي بي على 4. شنو هو السؤال؟ هو كالكولي A B سلمي A C. إذا هي السؤال كالكولي A B برودوي سكالير A C. إذا كيفاش غنجاوبو؟ غنجي لهنا غندير ليكسبريسيون تريغنوميتريك ديالي، ها هي غنقول لي A B سلمي A C تيساوي لا نورم ديال A B فوا لا نورم ديال A C فوا الكوس الزاوية اللي بين A B و A C، ها هي A B وها هي A C. إذا لونغل هي لونغل A، ها هي بيناتهم بي على 4، هي اللي عطاو علينا بي A C بي على 4، إذا هي هادي صافي. إذا تساوي أشنو قلنا على نورم هي المسافة، شحال هي المسافة A B؟ هي 3 راسين 2 3 راسين 2 فوا المسافة AC لا ديستونس AC 5 فوا الكوس لا ما كملناش قبيله بي AC صافي، والكوس ديال بي AC شحال هي بي على 4. تطبيق عددي ابليكاسيون نوميريك 3 فوا 5 هي 15 راسين 2 شحال هي الكوس بي على 4؟ هادشي راه عطيتوه تريغنوميتريك، هي راسين فوا راسين 2 على 2 صافي. الكوس بي على 4 هي راسين 2 على 2 تتساوي راسين 2 فوا راسين 2 هي نيت 2 قسمة 2 هي 2، إذا تبقى لنا فقط 15 صافي. إذا هادو غيمشي
اختزال. حيت راسين 2 فوا راسين 2 هي راسين 4 وراسين 4 هي 2 2 على 2 هي 1 غتبقى لينا 15. صافي. نتمنى ان ليكسبرسيون تريغنوميتريك يكون واضح. بعض المرات من بعد غنشوفوها يقدر مثلا يقول لك حسب لي الكوست ديال هاد الالفا ولكن خصك تعطيني البرودوي سكالير. من بعد غنشوفوا هذا المثال. دونك ثاني حاجه اللي غنشوفوها هي ليكسبرسيون اناليتيك. دونك شفنا ليكسبرسيون تريغنوميتريك، دابا غنشوفو ليكسبرسيون اناليتيك دو برودوي سكالير. شنو تيقول لي ليكسبرسيون اناليتيك؟ تيقول لي الا عندي واحد الفيكتور u ذات احداثيات x y وعندي واحد الفيكتور v ذات احداثيات x بريم y بريم، فإن البرودوي سكالير u سلامي v راه تيساوي لابسيس ديال u فوا لابسيس ديال v x فوا x بريم صافي زائد لوردوني ديال u فوا لوردوني ديال v زائد y فوا y بريم. إذا هذا هو ليكسبرسيون اناليتيك وهذا اللي تفهموا به بزاف في التمارين. إذا ليكسبرسيون اناليتيك هو هذا. غناخدو ليكزومبل صافي. غناخدو u ذات إحداثيات جوج 3 و v ذات إحداثيات ناقص جوج 1 صافي. قال لك كالكولي u برودوي سكالير v. إذا غنجي غندير u سلامي v تيساوي قلنا شنو قلنا l'abscisse fois l'abscisse 2 fois moins 2 ou l'ordonnée fois l'ordonnée plus دائما بيناتهما 3 fois 1. إذا غنحسبها هي moins 4 plus 3 ça fait moins 1. ودائما قلنا جدول السلمي خص يعطينا عدد. ثم غنشوفو لا ديستونس دو دو بوان. دونك ثالث حاجه اللي غنشوفوها هي لا ديستونس دو دو بوان. هادشي راه شفتوه العام اللي فات في التاسعه. دونك ثالث حاجه هي لا ديستونس عندي واحد جوج النقاط. عندي A ذات إحداثيات x A y A دائما في الفضاء، وعندي واحد ولا في المستوى، وعندي واحد النقطة B ذات إحداثيات x B y B. أشنا هي لا ديستونس أونتر دو بوان؟ لا ديستونس دو دو بوان هي هاد المسافة بين A و B. وكيفاش تنحسبوها؟ تنكتبو لا ديستونس A B راه تتساوي راسين x ديال الثانية l'abscisse ديال B moins l'abscisse ديال A تو au carré زائد l'ordonnée ديال B ناقص l'ordonnée ديال A تو au carré. إذا هذه هي la distance entre deux points A et B. Exemple مثلا ناخذ exemple غناخذ A ذات إحداثيات جوج 3 كما خدينا قبيله، و بي ذات إحداثيات ناقص جوج 1 صافي. بغينا نكتبو المسافة أ بي، كالكولي لا ديستونس أ بي، قلنا تيساوي راسين إكس بي هي إكس بي ناقص إكس أ تو أو كاري بلس إكغيك بي موان إكغيك أ تو أو كاري. قلنا دونك A B غنديرو لابليكاسيون نوميريك x b هي موان 2 موان x a اللي هي 2 تو او كاري زائد y b هي 1 موان y a اللي هو 3 تو او كاري.
إذا غتساوي ليا هادي اش غتعطينا تعطيني الراسين موان 2 صافي موان 4 تو أو كاري زائد 1 موان 3 صافي موان 2 تو أو كاري. إذا غتعطينا راسين موان 4 أو كاري صافي 16 بلس موان 2 أو كاري صافي 4 بلس 4 est égal à راسين. ممكن تكتبها تساوي هي 2 راسين 5. إذا نحسب لا ديستونس entre 2 بوان. ثم غنشوفو لي كوردوني. دونك ثالث حاجة رابع حاجة دونك رابع حاجة غنشوفو les coordonnées d'un vecteur. Les coordonnées il a un vecteur AB. بغيت نحسب لي كوردوني ديالها راه تنعرفوها. إلا عندي A ذات إحداثيات إكس أ إكغيك أ وعندي بي ذات إحداثيات إكس بي إكغيك بي، فإن الفيكتور أ بي على ذات إحداثيات إكس بي ناقص إكس أ بوان فيرغول إكغيك بي ناقص إكغيك أ. صافي. إذا أ بي على ذات إحداثيات صافي كاع نديرو إكزومبل. غناخدو إكزومبل. دونك غناخدو أ ذات إحداثيات و بي دايما تقريبا نفس الإحداثيات. دونك أ بي كتب ليه القاعدة هي الأولى. دونك ديما ديتيرميني لي كوردوني دو أ بي هي إكس بي ناقص إكس أ بوان فيرغول إكغيك بي ناقص إكغيك أ. إذا أ بي راه إكس بي هي موان 2 موان 2 نيت بوان فيرغول إكغيك بي هي موان 1 موان 3. دونك راه أ بي عندها لي كوردوني موان 4 موان 4 بوان فيرغول موان 4. ثم خامس حاجة اللي غنشوفو هي لا نورم دان فيكتور. La norme d'un vecteur. Il indique donc la norme ديال متجهة AB. La norme ديال vecteur AB est égale à la distance AB. صافي. Donc la norme ديال vecteur AC تيساوي la distance AC. بمعنى il a dit AP عندها لي كوردوني X و Y. صافي. فإن لا نورم دونك لا نورم ديال AP قلنا راه تيساوي لا ديستونس AP و تيساوي الراسين ديال هذا هو السيدنان زائد هذا هو السيدنان X أس 2 زائد Y أس 2. إذا دائما اللي غتعرف بأن لا نورم ديال الفيكتور هذا هو لا ديستونس. بالعربية المنظم هو المسافة. إذا غناخدو إكزومبل. دينا أ قلنا ذات إحداثية 3 جوج أو بي ناقص جوج ناقص 1. يلا حسبناها ولقينا في الفيكتور أ بي راه ذات إحداثية موان 4 بوان فيرغول موان 4.
إذا ممكن نحسب لا نورم ديال المتجهة مباشرة. صافي. إذا هادي راه درناها. بغيتي تأكد هي موان دو. موان دو. قبيلة هنايا دو تروا. Moins 2, ça fait moins 4. Moins 1, moins 3, ça fait moins 4. Ça va? إذا بغينا لا نورم ديال AB اللي قلنا هو المسافة AB راه تيساوي مباشرة الجذر ديال ناقص 4 أس 2 زائد ناقص 4 أس 2. إذا غتساوي الراسين هنا غتعطينا 16 بلس 16 غتعطينا راسين 32. صافي. هي 4 راسين 2. إذا غنشوفو الحاجة الموالية دونك إلا حسبت حطو معايا البال هادي إلا حسبت البرودوي سكالير دونك سي دونك واحد البروبريتي مهمة دونك سي البرودوي سكالير AP سلمي AC est égal à 0 دونك إذا كان جذع السلمي تيساوي صفر دونك AB راه بيربونديكولار على AC. صافي. ولا ممكن نديروها حتى بالمتجهات، ممكن ندير المتجهة AB راه بيربونديكولار على المتجهة AC والعكس صحيح. إلا كانوا عندي جوج المتجهات متعامدين فإن البرودوي سكالا ديالهم تيساوي صفر. علاش؟ حيت قلنا هذيك ليكسبرسيون تريغنوميتريك قلنا بأن AB برودوي سكالير AC قلنا تيساوي لا نورم ديال AB فوا لا نورم ديال AC فوا الكوس ديال الزاوية اللي بيناتهم اللي تتعاود هنا هي A. صافي. وإلا كانوا بيربونديكولار شحال تساوي لونغل A؟ هي بي سور 2 والكوس ديال بي سور 2 هي صفر. هي الكوس بي سور 2 هي صفر. وصفر في هذا العجب كامل هو صفر. إذا الجذع السلمي غيعطينا صفر. إذا هادي راه في لي دو سونس. دونك إلا كان الجذع السلمي تيساوي صفر إلا كان البرودوي سكالير إيكال 0 دونك لي دو فيكتور سون بيربونديكولار. إلا عندي لي فيكتور سون بيربونديكولار دونك راه البرودوي سكالير ديالهم تيساوي صفر. إذا ممكن نعاودها في الاتجاه العكس. دونك هي نيت سي AB بيربونديكولار على AC دونك راه البرودوي سكالير ديالهم بلا ما نحسبو راه تيساوي صفر. علاش؟ حيت هما بيربونديكولار دونك ديك لونغل ديالهم راه تعطينا بي سور 2 و بي سور 2 راه تعطينا صفر. هنايا غنديرو واحد ليكزومبل هو اللي قلت لكم قبيله في لا فيديو الاولى اللي غيقول لك كالكولي الكوس. صافي. دونك مثلا هنايا ممكن يعطيك مثلا AB ذات الاحداثيات باغ اكزومبل 3 4 و AC يعني حسبتيهم ديجا نتايا لقيتي موان 4 3. صافي. غايقول لك montrer que AB perpendiculaire على AC. صافي. إذا إلا بغيتي تبين بأنهما بيربونديكولار يكفي تحسب الجذع السلمي ديالهم خصك تلقاه يساوي صفر. دونك غندير AB سلمي AC اشنو تيساوي l'abscisse fois l'abscisse 3 fois moins 4 plus l'ordonnée fois l'ordonnée 4 fois 3 إذا تعطينا moins 12 plus 12 est égal à 0 d'où AB راه بيربونديكولار على AC. صافي. ندوزو لسادس حاجة هي ليكسبرسيون ديال الكوس مع السين. وهذه فقرة مهمة عندكم في الدرس.
سابع حاجة دونك ليكسبرسيون ديال الكوس اي سي. دونك اول حاجه غنبداو بها هي الكوس. اشنو عندنا قلنا البرودوي سكالير ديال او برودوي سكالير في تيساوي لا نورم ديال او فوا لا نورم ديال في فوا الكوس ديال الزاويه اللي بيناتهم ديال او في مسمينا التوازي صافي. اذا شنو بغينا نحسبو حنايا؟ بغينا نحسبو الكوس. اذا الكوس او في راه تيساوي دونك هادو غنرجعو من الطرف الثاني غيوليو القسمه تيساوي او سلامي في على المنظم ديال او فوا المنظم ديال في. صافي هذا لقيت ليكسبرسيون ديال الكوس وغادير التطبيق العددي. دونك التمرين ضروري يكون عطاك ديجا حسب لك الجدول السلمي ديجا تحسب وهادو بطبيعة الحال راه تيتعطاو لك. نتمنى هادشي يكون واضح. ثم غنشوفو ليكسبرسيون ديال السينوس ساهل حتى هو تحطوه كقاعدة. دونك هذا الكوس ومن موراها مباشرة غندير سينوس ديال الزاوية او في تتساوي هاد المرة ديتيرمينون ديال او في غنقول لك كيفاش نحسبوها على نفس المنظم على نفس المقام المنظم ديال او فوا المنظم ديال في. ساهلة هاد ديتيرمينون ساهلة كيفاش نحسبوها. كيفاش تحسب ديتيرمينون؟ إلا عندي او ذات إحداثية إكس إيكغيك صافي وعندي في ذات إحداثية إكس بريم إيكغيك بريم. راه ديتيرمينون ديال أو في تيساوي اشنو تندير؟ هادو تنكتبو هنا إذا إكس إيكغيك وحدة تنكتب ديال في إكس بريم إيكغيك بريم. وكيفاش تتساوي ديتيرمينون؟ هذا في هذا ناقص هذا في هذا. دونك إكس إيكغيك ناقص إكس إيكغيك بريم ناقص إكس بريم إيكغيك ولا إيكغيك إكس بريم. إذا خصك تعرف بأن دائما بيناتهم ناقص. صافي ساهل. غناخدو مثال. دونك exemple غناخدو أ ذات الإحداثيات مثلا موان زيرو و بي ذات الإحداثيات واحد تخوا و سي ذات الإحداثيات ان دو. صافي غايقول لك كالكولي اشنو بغينا نحسبو؟ بغينا نحسبو كوس ا بي ا سي و سي ا بي ا سي ا بي ا سي. اذا شنو غنديرو؟ القاعده ديالتنا دونك غنديرو تطبيق عددي مباشره. اذا الكوس ا بي ا سي اشنو تيساوي؟ تيساوي جذع السلمي ا بي سلمي ا سي على المنظم ديال ا بي المنظم ديال ا سي. صافي هي اول حاجه خصنا نحسبو جداء السلمي. يعني الا ما تعطاش ليا خصني نحسبو بديك الطريقه الاناليتيك هي اللي غتعطي لنا حيت تعطيو ليا الاحداثيات. ديما اللي تيتعطاو لك الاحداثيات عرفها دير ديك ليكسبرسيون اناليتيك. اشنو غنديرو؟ دونك بغينا نحسبو ا بي هي الاولى
غادي نحسبوا الفيكتور ا بي هي الاولى باش نعرفوها هي الاولى. عاد نحسبوا الجدول السلمي. دونك اكس بي ناقص اكس ا y بي ناقص y ا. اذا ا بي اكس بي هي واحد ناقص واحد، واحد ناقص واحد. y بي هي ثلاثة ناقص صفر. إذا الفيكتور ا بي راه ذات إحداثيات دو الموا مع الموا يعطينا بلوس، دونك هي دو وهنا تخوا. بنفس الطريقة نحسبو المتجهة ا سي. إذا ا سي اكس سي ناقص اكس ا y سي ناقص y ا. إذا غتعطينا ا سي اكس سي ها هي 1 ناقص اكس ا ناقص واحد. y سي هي 2 موان 0. إذا ا سي غتعطينا هي 2. ملي حسبنا لي كوردوني غنحسبو البرودوي سكالير. دونك ا بي سلمي ا سي اشنو تيساوي؟ قلنا l'abscisse fois l'abscisse 2 fois 2 plus l'ordonnée fois l'ordonnée 3 fois 2 ça fait 4 plus 6 ça fait 10. احنا حسبنا البرودوي سكالير. اشنو بقى لينا؟ نحسبوا لا نورم ديال ا بي ونحسبوا لا نورم ديال ا سي. حسبنا المتجهات. ها هي لا نورم ديال ا بي قلنا تيساوي لا ديسونس ا بي تيساوي راسي ديال اج داكشي اللي لقينا في ا بي 2 او كاري بلس 3 او كاري. اذا غيعطينا راسين 4 بلس 9 غيعطينا راسين 13. صافي. بنفس الطريقه غنلقاو لا نورم ديال ا سي. إذا لا نورم ديال ا سي غيعطينا تا هو راسين لابسيس او كاري بلس لوردوني او كاري حيت فيهم جوج. إذا تعطينا 4 بلس 4 غتعطينا راسين 8. صافي. إذا غنجي لهنا وغنحسب هادي صافي راه كلشي عندي. صافي. إذا غنجي لهنا وغنكملها. دونك غتساوي شحال لقينا في الجدول السلمي؟ ها هو حسبناه لقينا فيه 10. وشحال لقينا في لا نورم ديال ا بي راسين 13 فوا راسين 8. ممكن نختزلوها إلا بغيتي تختزل. غتعطينا هي 4 فوا 2 هي 2 راسين 2. صافي. فوا 2 خليتيها راه صحيحة. صافي. غتحسب الحساب ديالك. إذا غتعطينا 10 على racine 13 fois racine 2. 2 fois 13, ça fait 26. إذا هي 2 racine 26. ممكن نختزل هنا بواحد 2. ممكن نختزلو إذا كوس ا بي ا سي اشنو غيساوي؟ إلا اختزلنا بجوج غتعطينا الفوق 5 وتحت غتبقى لينا راسين 26. ممكن تحيد هاد الراسين من الكسرة. كيفاش غنحيدوه؟ غتولي غنضربو البسط والمقام في راسين 26. إذا غنضربو البسط والمقام في الجذر ديال 26. جذر 26 في 26 هي نيت 26. إذا هذا هو الكوس. صافي. وبالنسبة للسين نفس الشيء. سين ا بي ا سي تيساوي قلنا الديتيرمينون ديال ا بي ا سي على لا نورم ديال ا بي فوا لا نورم ديال ا سي. صافي. و الديتيرمينون غنمشيو نحسبوها بوحدها. دونك الديتيرمينون ديال ا بي ا سي اشنو تتساوي؟ الإحداثية ديال ا بي الإحداثية ديال
ا بي ديجا حسبناها قبيله مسحون، دونك ا بي هي جوج، دونك لقينا في اكس ديال بي ا بي هي جوج و 3 صافي. اذا ا بي راه كنا حسبناها دات لي حدا ديال جوج 3 صافي. و ا سي حتى هي كنا حسبناها غتعطينا حتى هي جوج و غتعطينا جوج 2 صافي. اذا غندير 2 إذا تساوي 2 fois 2 صافي 4 moins 3 fois 2 صافي 6. إذا ديتيرمينون لقينا فيها موان 2. إذا هنا غندير موان 2 هادي راه حسبتها ديجا هاهي هي 2 راسين 26. ممكن تختزل بهاد 2 غتعطينا موان راسين 26 مباشرة، يطلع لنا راسين 26 لتحت وغتولي على 26. دائما خص يكون عندهم نفس المقام. بالنسبة للكوس والسين دائما خص يكون عندهم نفس المقام. نتمنى هادشي يكون واضح ونتلاقاو في الجزء الثاني ديال البرودوي سكالير.